المارين تورتة ببياض البيض. احتاج 4 بيضات، 100 جرام زبدة موعدها، 3/4 الجلاص شكر، 3/4 الجلاص طحين عفوا، وخاشوقة مال كوب هي مال شاي baking powder احتاج. فهسه راح ابدأ بيها ان شاء الله وتشوفون التفاصيل. عزلت بياض 4 بيضات وصفار 4 بيضات، وحكسر عليه بيضة كاملة افرغها. واخلط، اضيف عليه الشكر، عفوا اضيف الكوب 3/4 كوب الشكر وخلطه كل الزين. لحد ما شكله صار كريمي. اضيف عليه 3/4 كوب طحين، 100 جرام زبدة المذوبته، خاشوقة كوب baking powder، واخلطه كل الزين لا يبقى بيه كتل. هذا اضيفه اخلطه كل الزين، ما اضيف له حليب، لازم اخلطه كل الزين لا يبقى بيه كتل. ألم الخليط كله، أتأكد إنه ما باقي كتل تكتلات وهالأشياء، يكون مضبوط. نزل الخليط كله بالقالب، حاضر القالب، نوزعه على القالب. حبايبي هاي الشكل وزعته على القالب. راح أحضر بياض البيض الكريم. بياض البيض راح أضربه بالخلاط ويا خاشوقة فانيليا مع شاي. هذا شكله كله ألمه ما شاء الله. اليوم شارعنا خبصة، قاعدين ينظفون الحدائق. نضيف على القالب مثل ما شفتوا حبايب، ما دخلته الفرن، أنزله على القالب على كيف أوزعه. سوية دخل من الفرن. هسه كلها وزعة وأشوفكم الطريقة. شوي شوي وزعة، يعني راد حكم هذا يتوزع، وأعدلها كلها على الوجه. تأخرت شوي، خذ من عندي وقت، ما حبيت الفيديو يصير طويل، بس على راحتي لازم هيجي كله أوزعه وأحافظ على الجو لا يتخلط وياه، يبقى ثابت بمكانه. وبعدين هيك تسوي له شوية حركات هيجي، خليه يكون ملس، يطلع عليه نقش شوية حلو هيجي. بس أرش عليه اللوز. حبايبي عندي هذا اللوز المفلس الحاضر مال كيك، راح أضيف فوقه وأدخله الفرن على حرارة 150 ومشغلة البنكة على 150 نار الجو ومعلوقة البنكة. شوفوا حبايبي دخلت الفرن. شوفوا شقد حلو، شوي شوي قاعد يصير يصعد. هسه هذا الفوق شوية حمر وطلعه. حبايبي هاي الشكلة طلعت من الفرن، انتظرها تبرد واحشيها باللت. نص يعني تصير هي قسمها من نص الكيكة، تصير كلش وعافية شوية فانيليا. هاي شكل الكريم. ما اريد احط لها ماي. الكريم كلش ناسكة هاي الكيكة، انتبهوا عليها بس كلش طيبة. حبايبي هاي حضرته، يكون حامض شوية حلو. حسب الرغبة شلون تحبون هواي تحطون قليل، بس كلش طيب وياه. حبايبي هاي شكلها هسه اشيل هاي الكيكة بسكينتين، اتحكم بيها، اشيلها وبهدوء احطها فوقها، تشوفون الطريقة. هاي هي حبايبي، خليتها على هاي. هسه قصقصة همين، خليت الكريم صار طابقين، كريم الجو هذا هو كريم، والمربى الحامضة الحلوة ضفت هذا فوقها، شلتها بهدوء، بس كلش ناسكة هاي الكيكة، كلش ناسك، يراد لها هيك تحكيم زين، كلش طيبة. هسه راح اشيلها، قصيتها، شوفوا هيك بحكم على ورقة الزبدة، خاليها مدوب السكينة. شفتوا حبايب هاي شكله شكله حلو، شوفوا شعبيته همين شكد حلو مستوي. خليني اراويكم اياه، خاف ما تصدقون. شوفوا الشعبية.